وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدعو ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يكن كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب. ايه رايك في الهديه الجميله دي؟ بسم الله ما شاء الله، الله اكبر. اجمل هديه سوره غافر. سوره غافر حاجه جميله جدا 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 جدا، من احب الصور لقلبي والله. ربنا يبارك في عمرك. والله انت ده المعلم بعت لكم هديه كده عشان الصوت الجميل. الهديه مش البطيخه، الهديه اللي شال البطيخه. مش يا عم. طب ما ادونا البطيخه بتاعتك دي. دوقنا البطيخه. هتعورني يا عم. امسك يا عم. بسم الله. شفت القرآن بيعمل فينا ايه؟ اللهم بارك. يا عم اللهم بارك. اللهم بارك. انت كنت بتقول لي دلوقتي الهديه اللي